تبع ال material كان كثير واضح ومرتب، و thank you everyone. Progress تاع هذا ال bootcamp كيف بدا من A to Z، بلش بال Python، data science، machine learning، وراح deep learning. فبشكرهم جدا على كل ال linked بين كل هاي المواضيع، و thank you. تجربة كثير حلوة، وكان course كثير مفيد لأنه في تطبيق عملي.